دي مجادعة بيني وبين الرفيق الغالي والشاعر المبدع أحمد رابح الجراري، وارسلت له وقلت له أرقام دابنا الداية وعديلة قنايته، العفة والرزانة والأدب دي بدايته، رسمه وجمل الخلاق بغايته زي نجف الخليج تضوي مرايته، قالوا العديل مفتح سوى فيني حكايته، كل ما أشوفه ألقاه راكي عليه مصلايته، بدع ربي مو عارفني في الدعاء فايته، جميل خلقه وزين الإله بغايته، قلت له جن الغرام ودرني وسكن فوق قلبي، بهدل حالي وطبق حباله فتلبي، يا صيد العسيم المابية ما تنجل بقلبا حباك جار انت ليه السلبي، قال جن الغرام بهدلني يا الشلبي، طول الليل مساهر وزايد طلبي، يا بنت العزاز الأصلك حر موصل بجيتك دون عقل طابع قلبي، قلت له الكابل وضيب وعارس ديرو، مشيه خطوة خطوة زي الحمام في سيرو، بدعانس الصيم وهدي ليها ضميره، قلبه ما كان تراسه زايدة في تفكيره، قال العقل طشش وكمل سراعة تنبيره، من في الجمال ماخذ واحد ودبل الزيرو، قلبي من فراقه خبط وغالي زبيره، ما بتصلح كان ما جاني التقيل في سيره، قلت له عينيها رب العالمين بالجمال مولهن، وخدوده زي ضي القمر يضوي بصرهن، تاج الجمال عمات به كريم توجهن، وفوق الرموش نونين بالجمال أقرنهن، قال عينيها بلون الجمال ربي لونهن، وخدوده ناعمة وطرية في ملمسهن، ذهب القنايا بغار من لحظتهن، حظ الشافة وشوق عيون ما شافتهن، قلت له ابو عنج اخوي حب البنات قصصني، سحب الدم من العروق فصصني، يا ود التلوب الفاني من ألم كتير جسفني، جن راكب راسي مع ست السماح نسفني، قال لي ما براك يا اخوي حتى انا الغرام كاسفني، سهم عينيها في جنب الشمال خاسفني، سلامتك يا الدوم بحرفك تاحفني، قول لها يا مختار بعدها بملهيب لفلفني، قلت له سيد النم الحرف الرسيم في خدته، أرح أنا وياك نوصف العميغة وجنته، حبا أبو عنج عليه صميم القلب سمرته، جافاني سيد الليلة والصبر ودرته، قال لي جيتني في محل الألم وعلي زودته، ما عارفها يا مختار هي الجمال سته، سمحة خسال ودي سخاط تحته، كل ما غني أشوف غناية عليها قصرته، كل ما غني أشوف غناية عليها قصرته، مع خالص تحياتي وتقديري للشاعر أحمد رابح الجراري، والتحية لجميع المستمعين، وخالص تحياتي وشكري وتقديري مختار محمد ود الحامدو.